عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم محبتي في هذه الحلقة رقم 510، ولازلنا في هذه الحلقة الثانية من موضوع الصوفية يعظمون رب العالمين. احنا تعرضنا في الحلقة السابقة في أنهم يعني زعموا أنفسهم أولياء وأولياء مقدسين ويطلبون الناس أن تتجه إليهم بالعبادة والتقديس إلى آخره. احنا هنا بقى هندخل في العقائد الصوفية المخالفة للإسلام الكامل، وهي عقائد بقى في منتهى الضلال. هي تتلخص في الاتحاد والحلول، وحدة الوجود، وحدة الفاعل، وبعدين حاجة تانية اسمها الحقيقة المحمدية، وده احنا شرحناه بالتفصيل في كتابنا عن العقائد الدينية في مصر الملوكية بين الإسلام والتصوف. والحاجات دي طبعا موجودة في رسالة القشيرية، وموجودة في إحياء علوم الدين للغزالي، وموجودة في مشكاة الأنوار للغزالي، وموجودة في كتب الشعراني. يعني ده كلامه موجود، واحنا كنا بنبحثه وبحثناه ووضحناه، يعني أوضحنا التناقض بينه وبين الإسلام والغلو في الكفر العقيدي، لأن ده كفر مش معقول. بمعنى ايه؟ هم هنا بالاتحاد والحلول. الاتحاد معناه ان واحد يتحد بربنا، يعني يطلع فوق كده واستغفر الله العظيم يلبس بربنا يبقى متحد بيه. والحلول ان ربنا ينزل ويحل في عبد ما. يعني في نهاية الامر بقى ان الولي الصوفي هو الذي يتحد بالله او الذي يحل به الله، وحين يحل به الله يبقى اصبح هو والله شيء واحد. فده بقى الحلول والاتحاد، وده ربنا سبحانه وتعالى يعني لعن الكافرين. ده في سورة الزخرف، وقال وجعل له من عباده جزءا ان الانسان لكفور مبين. كفور يعني مبالغة من الكفر. فالحلول والاتحاد معناه ان هم يجعلون انفسهم جزءا من الله بأن يتحدوا بالله، او ان الله جل وعلا يحل به. وده معناه بقى ان هو ايه؟ ان هم يجعلون الالوهيه فيهم، بس في اكتر من كده بقى اللي هو وحده الوجود. وده بقى اللي فصل فيها الغزالي في مشكاة الانوار، وغيره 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 كتير قوي، مش وقت اللي احنا يعني نبحثه. لكنها ملخصها ايه؟ ملخصها يعني ابن عربي هو اكتر واحد شرحها في فصوص الحكم كتابه. هو في نظرهم ان ربنا هو الناس، هو الخلق، وحدة الوجود، يعني الوجود واحد. يعني كل المشركين بيقول لك ربنا وفي اولياء او الهه معاه، وبعد كده بقيه الخلق. لو وحدة الوجود بتقول غير كده، بتقول كما قال ابن عربي هو الشاهد من الشاهد والمشهود من المشهود. يعني انت لما تشوف حاجة يبقى ده اللي انت شايفه ده ربنا، وانت ربنا. وهو كده بقى ده كلامه، ان ربنا مش له وجود الا في البشر، الا في المخلوقات. وده اللي يعبر عنها بنظرية الفيض. يعني ايه؟ بيقول لك الفرق بين ربنا وبين الناس هو كالفارق بين البحر وامواجه. فالموج جاي من البحر، لكن الموج جزء من البحر او هو البحر. فده وحدة الوجود. وواحد كان اسمه العفيف التلمساني، كان في العصر المملوكي، وغيره وغيره وغيره، ويقول لك يعني ربنا كل شيء. قال لك حتى جيفة الحمار دي، قال لك حتى مش عارف البراز ده، قال لك ده كل شيء هو ربنا. ده وحدة الوجود. ده طبعا يعني كفر رهيب جدا. من ضمن عقائدهم والتي أشار إليها الغزالي في إحياء علوم الدين. الغزالي قسم العقائد، قال لك أول حاجة عقيدة المنافقين، نمرة 2 عقيدة المسلمين اللي يقولوا لا إله إلا الله. بعد كده الأكتر من كده بقى قال لك وحدة الفاعل، وبعدين اتحاد وكذا، وبعد كده وحدة الوجود اللي هي دي أحسن حاجة وأكبر حاجة. وحدة الفاعل يعني اللي هو يعني كما قلنا في حلقة سابقة ان المشركين بيقول لك يعني لو شاء الله يعني ما عبدنا نحو ربنا ولا حرمنا. يعني لو احنا ربنا شاء ان احنا نكون كفرة فخلاص بقينا كفر. الاستاذ الغزالي والصوفية جم عنه حاجة اسمها وحدة الفاعل. بمعنى ايه؟
بمعنى الغزالي بيقول لك ان الخلق كلهم مشدودين بخيوط غير مرئيه، وربنا اللي ماسك الخيوط دي. يعني معناه ان السارق حين يسرق هو مش بيسرق، ده ربنا اللي بيسرق. ده معناه كلامه يعني. المجرم حين يجرم، القاتل حين يقتل، ده بقى اللي ربنا بيعمله. وده قبل كده كان موجود في العصر الاموي، وكان موجود في عصر الخلفاء الفاسقين ابو بكر وعمر وكذا كذا، ان هم ينسبون فعلهم الى الله. وعثمان لما جه وقالوا له، عثمان بن عفان الخليفه الفاسد الفاسق، لما قالوا له تنازع الحكم، قال يعني لا انزع لبسا البسنيه الله سبحانه وتعالى. يعني ده ربنا اللي عملني، انا مش انزع الكلام. والعصر الاموي بقى عملوا بقى حكايه الجبريه، بمعنى اقول لك احنا مش قتلنا الحسين، ده ربنا اللي شاء انه يقتل، ما نقدرش. انت بتنكر كده يبقى انت كافر. ووقف ضدهم الجماعه القدريه، قال لك لا، ده ليس قدرا مكتوبا، ده انت اللي بتعمل كده، ده فعلك ينسب اليك. وده احنا برضه تعرضنا لهذا في بحث عن حريه الفكر. المهم جه الغزالي بقى وقال لك لا، اي فعل يصدر من الانسان هو فعل الله مش فعل الانسان، بالتالي ينسب لربنا كل انواع الظلم التي يفعلها البشر، وبينسب لربنا الظلم. طب انت اذا كنت انت يا ربنا اللي بتعمل ده، بتحاسب الناس وتدخلهم النار ليه؟ فده وحده الفاعل. عندهم بعد كده الحقيقه المحمديه، ودي بقى بيشترك فيها يعني مع السنه والشيعه والصوفيه، اللي هي ان محمد اله، مش بيقول لك ابن الله زي ما المسيحيين بيقولوا على المسيح استغفر الله العظيم، لكن بيقول لك ان محمد مخلوق من نور الله، يعني جزء من الله، وخلق قبل خلق العالم، وان ربنا خلق العالم عشان خاطره. ويقول لك حديث بقى كنت نبيا وادم بين الماء والطين، وكنت نبيا وادم لا ماء ولا طين. يقول لك اول ما خلق الله نور نبيك يا جابر. ده الافك ده بيشترك فيه كل المحمديين الذين يجعلون، يعني جعلوا إلها اسمه محمدا، وجعلوه بقى ليس شريكا لله، ده هو بيجعلوه فوق ربنا سبحانه وتعالى. هذا هو بعض الظلم الذي وقع فيه الصوفية، ظلم رب العزة جل وعلا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن فوق أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.